بس الوية صارت. هذا هم عراقي ضاربينه. شوف بساعة من نشرت نزلت بال group كلها ما حد رضى. هاي. بس خيك شوف. صوره نشرح. شوف دمه، هاي هنا يم حرم الامام الرضا. لا ما طلع وجهك، لا والله ما طلع، لا لا ما طلع. ها والبارحه شاير ضربوه هنا، والبارحه الحجية عم انصح لحد يجي والله العظيم.